مرحبا، أنا مريم خير الله. رح نشوف سوا كيف نحصل على مكياج صباحي ومشرق بذات الوقت. من أساسيات الميك اب هو كيف نحضر البشرة، فكتير مهم إنه نستخدم مرطب يكون لايق بنوع بشرتنا. فرح استخدم Complete Comfort Cream. الحلو بهذا الكريم إنه بتمتع بتركيبة غنية بتخلي الوجه مرطب كل الوقت، كمان بحضر البشرة لإنه تستقبل الميك اب. كتير مهم من أساسيات تحضير البشرة هو إنه نحط ال prep and prime، وبذات ال brush اللي استخدمته قبل، ونبلش بوسط الوجه اللي هو على منطقة ال T-zone. تركيبته خفيفة وبتساعد على إنه كريم الأساس يضاين لفترة أطول. أما هلأ بننتقل لمرحلة الكريم الأساس، فراح استخدم Studio Water Weight Foundation يلي هو بيتمتع بتركيبة خفيفة على الوجه. مثل ما بنشوف بهيدا ال brush انه بتعطيني التحكم انا كيف بدي اعمل الكريم الاساس وكيف التغطية تبعيته، بقدر طال كل المناطق الدقيقة يلي بدي غطي فيها. بنبلش من نص الوجه، شو باقي على ال brush بنوزع على كامل الوجه. مثل ما بنشوف انه صار في عنا تغطيه خفيفة على الوجه. اما هلا رح استخدم mineralize concealer، رح استخدم brush صغيرة، بس اهم شيء بس نحط ال concealer نحط بطريقة خفيفة ودايماً نعمل دمج. إذا بنلاقي فيه شوية شوائب بنغطيها بهيدي الحركة. فهلأ من بعد ما خلصنا الأساسيات الميك اب، رح آخد ال strobe cream يلي هو الكريم المفضل عندي تنعطي رونق وحيوية للوجه. هون بنطلع حسب كيف شكل الوجه، بنشوف شو هي المناطق اللي نحن بدنا نبرزها بوجهنا، على الخد أو على الأنف من هون، أو حتى كمان الشفاف. من بعد هيدي المرحلة بدنا نعطي أكتر إشراق للوجه، فرح استخدم ال mineralize skin finish بلون اللي هو soft and gentle. Brush تكون خفيفة، نشيل أي شيء زيادة، ومحل ما حطيت ال strobe cream باخد زيت ال product وبحطه على أعلى الخد، أعلى الشفاف. مثل ما بنشوف إنه برزت المناطق الجميلة اللي بكل وجهها. أما هلأ لنطفي لون للبشرة رح استخدم ال blush، وعلى تفاحة الخد بنحط اللون وبندمجه مع الإضاءة اللي نحن حطيناها قبل. من بعد ما نخلص نثبت الميك اب اللي عملناه، فرح اخد loose powder. التركيز المهم هو منطقة ال T-zone. هيدي ال loose powder رائعة، بتساعد على انه تثبت الميك اب، بس بذات الوقت تعطيني ملمس ناعم على الوجه، وهيك بتكون جهزت بشرتنا كرمال نكمل الميك اب. كتير مهم انه نحن بس ما نعمل المكياج تبعنا الصباحي كيف نحن حنثبت هذا الميك اب وبذات الوقت يكون طبيعي. فرح استخدم ال prolong wear paint pot. الحلو بهال prolong wear paint pot انه ممكن يستخدم لحاله وممكن يستخدم ك base قبل ال eyeshadow. بما انه هو كريمي لازم نكون شوي سريعين بس ما نعمل له الدمج. ال brush اللي استخدمتها قبل لحط فيها ال prolong wear، واشتغل هلا من اسفل العين على خط نمو رموش. بنشوف انه تحددت عينها بس بطريقة كتير طبيعية. هلا بيجي دور انه نحن نثبت ال prolong wear اللي حطيناه. رح استخدم ال palette اللي هي burgundy times 9، زيت ال brush اللي استخدمناها قبل، بناخد اللون البني الفاتح وبنحطه محل ما حطينا ال paint pot قبل. هيك بنساعد انه الميك اب العين يضاين لفترة اطول. بلش يبين علينا شكل العين. اما الخطوة التالية رح نبلش نحدد العيون، فرح اخد Modern Twist kajal بلون البني اسمه long espresso. والحلو بهيدا القلم انه بضاين لفترة كتير طويلة. علم خط نمو الرموش من تحت العين مثل كأنه عم نعمل ايلاينر بس مش مبين. هيدي التقنية بتساعد على انه رموش يبينوا أكتر كثيفين. ما ننسى نحدد زوايا العين. بما انه عم استعمل اللون البني ما بيعطيني نظرة كتير قوية، فبيعطيني نظرة أكتر طبيعية خاصة لمكياج النهار. نرجع عم ناخد ال lash curler ومنكبس الرموش، هيك بتبين شكل العين أكتر وحتى رموش كمان بيبينوا أطول. أما هلا رح استخدم ال Hot and Naughty mascara بلون البني. رح استخدم الجهة اللي بتعطيني مظهر طبيعي للمكياج تبعنا. الماسكارا البنية كتير بتناسب المكياج النهاري. رح استخدم الجهة الثانية يلي بتعطيني مظهر أقوى وكثافة أكتر للرموش. هلا رح اخذ ال brush وحطها على العين، وبهيدي الطريقة نحط المسكارا، بس بذات الوقت انه ال brush عم بتساعدنا على ما ينشال اللون ال eyeshadow اللي نحن حطيناه قبل. فهلا صار عنا المكياج العين مكتمل. رح اخذ ال brow set يلي بيجي بلون شفاف يلي بيساعدني على انه يظبط شكل الحواجب كلمسه نهائية. رح اخذ ال Velvetease lip pencil بلون peach طبيعي، وهيك بيكون اكتمل الميك اب. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالتقنيات اللي شفناها سوا. اذا بتحبوا تشوفوا videos اكثر ممكن تروحوا على ال MAC Cosmetics Middle East YouTube.